يلا هم يلا احمي يلا امشي مشي رجلك تا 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 لساك طري على البلاطة. امشي يا امشي يا تخليه خفيف وياك يا ولد تبان ضعيف. عايزك في وقت الشدة صلب كما الحجارة. عايزك تكون كيس ولين. عايزك فطن. عايز اشوفك حاكم بين البشر وعاك تكون بينهم شرارة. عايزك منارة للمعارف والعلوم. عايزك يا ولد تكون صدوق وتكون كتوم. كبرت يا ولد كبرت يا ولد وبقيت تقول لي صاحبي وانت مالك. يا ابني افهم لازم تفرق بين يمينك وبين شمالك. يمينك يعني صاحبك هيبقى عزوتك ويبقى اهلك، يعني صاحبك تلاقيه في ظهرك، اما دول صحاب شمال، صحاب شمال. دول يا ولدي وقت المصلحه هتبقى عم وتبقى خال، اما وقت الشده والله ما هتشوف قصادك الا حبه العيال. فاختار صحابك وبتأني، اختار صحابك وبتأني، وعاك تكون كاره لزني. انا بس بديك النصيحه عشان يا ولدي لما تكبر ما يقولوش ده ابنك فضيح. حبيت يا ولد حبيت يا ولد وبقيت تخبي. طب ومال بس يا ريت اكون عرفت ربي. وعاك تكون حبيب لي واحد ملزقه وتقول لي طنط وتقول لابوك ايوه يا انكي. عايز تحب حب يا ابني، حب حد يحبك انت، يحب قلبك قبل قلبه. ومش هقولك حب حد يكون في توبنا ونبقى شكله، لا يا ولدي اهم حاجة حب حد يشوف مشاكلك بعدين مشاكله. مش مهم بنت مين، مش مهم ابوها ظابط او امين، اهم حاجة تكون سيرتها بس زي. ويا رب يا ابني تكون محافظة على الصلاة وعلى الحجاب. قول امين. سنين طويلة من الدعاء، أمي تدعي ليل نهار، أما أنا عايش حياتي بمرقعة. خدت في نصايح مهما خدت برضه أقولها وأهرب من نصيحتي. لأ أنا عايش في كبت، أنتوا خليتوا حياتي ما عادتش فرقة إذا كان تلت أو حتى سبت. أيوة أنا عايش في كبت، أيوة أنا عايش في كبت. عارفة يما كنت دايما أعلي صوتي عشان أبان في عينيكي شحط. خلاص كبرت وما ازعل او حتى غم بجري على حضنك واضمه وتقوليلي ايه صغرت. عارفه يما قرات شعر عن الامومه وكنت اقوله، كنت حافظه وكنت حاسه، بس بزعل اللي سامع الكلام هو مش قادر يطوله. كنت احس بكل قيمتك وقد انت شايله هم لما اشوف قدام عينيا دموع صديقه وهو فاقد عن قريب اعز ام. الحقيقه خلينا اقولها، أنا أمي أجمل واحدة هتعدي على مر السنين. أنا أمي دعوة بدعيها شيخنا وهو بيبكي في الحسين. أنا أمي ضحكة بحر هادي وفي عيونها شفت سحر. أنا أمي في عينيها الأمل والطريق. أنا أمي في عينيها بتثبت إنها خير الصديق. عارفة يما صدقيني لما هكبر هختلف، كنت لسه طفل ساذج وبرقتي بعترف. لما هكبر هبني ليكي سور وقصر. لما هكبر صدقيني مش هفرط في الصلاة ومش هنسى عصر. لما هكبر عمري ما انسى دعوتك ولا هنسى صبرك. لما هكبر صدقيني هدعي ليكي كتير في قبرك. لما هكبر هبقى هندس او هدكتر. لما هكبر يمكن اخش جيش وابقى عسكر. لما هكبر هبقى عارف مين يحب ومين يعكر. لما هكبر هبقى افرق بين صحابي مين مملح ومين يخلي حياتي سكر. لما هكبر هبقى اشيلك جوه عيني. لما هكبر والله ما هحسب سنين. لما هكبر هحب واحده تبقى شبهك، هحب واحده تبقى شبهك في الملامح والمعامله. لما هكبر صدقيني مش هحب الناس مجامله. اجري يا ابني بوس ايديها، اجري يا ابني بوس ايديها، بلاش خصام بلاش كمان تقلبها غم. ده اللي زيك بس بيحلم لو للحظه عشان يضم. اجري يا ابني وقول لها انا جاي يا ام معبه هم. اسمعيلي عايزه فضفض بالكلام ولو سمحتي يمكن ابكي. فطبطبي عليا بسلام واحضنيني حضني دافي يا ريت انام. انا جاي واسف على اللي فات مش جاي اعيد في الذكريات. سامحيني يما سامحيني يما صدقيني ما جاش في بالي انه بكره جاي ممات.